انت طالب في الاولى جامعه شعبة الاقتصاد، مازال ما فهمتيش كيفاش كنحددوا لي بوين كريتيك و كيفاش كنحددوا لي سيان دون فونكسيون ونعرفوا لا ناتور ديال هاد لي بوين كريتيك، واش سو سون دي فالور ماكسيمال ولا دي فالور مينيمال. تبع معنا الفيديو حتى الاخر وتصنت مزيان. f la fonction définie sur R par f de xy égale à x à la puissance 3 plus 3xy moins y au carré plus y plus 1. Montrer que moins 1 et moins 1 demi moins 1 sur 4 sont les seuls points critiques de f. هنا غنبداو بليطاب الاولى اللي كتسمى لا recherche des points critiques. شنو هما دي points critiques؟ هما اللي كيتسموا ايضا بلي زيكستريموم. نشوفوا يعني لي زيكستريموم يعني غنقولوا فالور ماكسيمال ولا فالور مينيمال، يعني ان ماكسيموم ou bien ان مينيموم. ندوزو لا بروميير كيسيون، قالك recherche des points critiques. دونك فهاد الحاله هادي ملي كتبغي تقلب على لي بوين كريتيك خصك تريزود، tu dois résoudre le système suivant. La dérivée partielle de f par rapport à x كتساوي صفر ولا dérivée partielle par rapport à y كتساوي صفر. هاد لو سيستيم ملي تنحلوه سواء بالطريقه ديال كرامر ولا سوبستيتيسيون ولا طريقه التاليف الخطيه، المهم اي طريقه ديال حل النظم اللي كتعرف ليها انت غيمكن لك تلقى لي كونديدا بالنسبه لي بوين كريتيك. اذا نبداو بالسؤال الاول، يعني نبداو بالديريفي بارسيال الاولى. عندنا اف ديال اكس اي كتساوي، دونك كاش كتساوي x à la puissance، نرجعوا للإكسبرسيون x à la puissance 3 plus 3 xy x à la puissance 3 plus 3 xy moins y carré plus y plus 1. إذا دابا أنا غنحسب la dérivée partielle par rapport à x. La dérivée partielle par rapport à x بمعنى غنعتبر x هو المتغير و y une constante. دونك غادي نفيكسي y ونتعامل مع x كانه متغير. اذا ديريفي ديال x على بيسونس 3 انا هتمو فين كاين x مرفوعه باس 3، اذا ديريفي ديالها هي 3x اس 2. هنا عندنا 3xy هذه مكتوبه على شكل واحد العدد مضروب في x، هذاك العدد تكون هو 3y. اذا 3y مضروب في x، اذا ديريفي هو 3y موان y كاري قلنا كونستانت، يعني ديريفي سي 0 plus y dérivé c'est 0 plus 1 dérivé c'est 0. يعني علاش قلت 0؟ حيت انا ما كنديريفيش بارابور y، كون كنت كنديريفي بارابور y فهاد الحاله غناخذ هنا واحد، ولكن لا، انا y بالنسبه ليا سي اون كونستانت، يعني هذه بالنسبه لي كامله نعتبرها كانها عدد والديريفي هي 0. الوغ من بعد ما حددنا دابا عندنا 0 ما كاينلاش نكتبوه، غنمشيو دابا نشوفوا لا ديريفي بارابور y. دونك ديريفي دو اف xy la dérivée par rapport à y اش غتساوي؟ هنا العكس، غيولي x هو كانه عدد و y هو المتغير، يعني x à la puissance 3 dérivée c'est 0، يعني c'est pas la peine d'écrire 0 mais je l'écris en premier lieu. 3xy اذا هنا المتغير هو y، ولكن 3x غيولي هو la valeur de une valeur constante، يعني بحال غنكتبو 3x، يعني بحال مكتوبه على شكل ay، ديريفي هي a، دونك a في هاد الحاله هو 3x، اذا سي 3x. الديريفي ديال موان y او كاري حنا كنديريفيو بارابور ا y، اذا غنكتبو سي موان 2y. الديريفي بارابور ا y بالنسبه ل y هي واحد، ثم الديريفي بارابور ا y ديال واحد هي 0. اذا غتبقى لينا في لا فان dérivé par rapport à y، يعني dérivé partiel par rapport à y ديال fxy c'est 3x moins 2y plus 1. دابا غنحطو السيستم ديالنا باش نخدموه، يعني نخرجوه السيستم باش نلقاو لي كونديدا اللي كنبحثوا عليهم. دونك غنديرو 3x carré plus 3y égale 0 et 3x moins 2y plus 1 égale 0. لاحظ معايا هنا غيمكن لينا نختزل بثلاثة، غتولي عندي هاد لو سيستيم ايكيفالون ا x au carré plus y égale 0، وهنا 3x moins 2y plus 1 égale 0. Moi, je peux chercher x en fonction de y. نقدروا نكتبوا x دلالة y في المعادلة الثانية، أو
إيكغيك بدالة إكس في المعادلة الأولى اللي بغيتي. المهم أنت قلب على وحدة باش تعوضها في الأخرى. يعني مثلا إلا قلبنا على إكس بدالة إيكغيك غنعوضو ديك القيمة في المعادلة الأولى، أو إلا عوضنا إيكغيك بدالة إكس غنعوضوه في المعادلة الثانية. لاحظ معايا مزيان. دابا انا نشوف ان إيكغيك هنا معزوله بوحدها، دونك من الافضل نكتبو إيكغيك بدالة إكس في الاول، تولي عندنا إيكغيك كتساوي موان إكس كاري، وهنا غتولي عندنا المعادلة الثانية عوض إيكغيك غنبدلوها بموان إكس كاري، تولي 3 إكس موان 2 فوا موان إكس كاري بلس 1 إيكال 0. دونك إيكيفالون أ إيكغيك إيكال موان إكس كاري. غادي نخليوها دابا ترونكيل وغنحاولو نحلو المعادلة الثانية. هادي 3 إكس موان 2 فوا موان إكس كاري سي بلس 2 إكس كاري بلس 1 إيكال 0. لاحظوا معايا هاد المعادلة الثانية ديال لو دوزيام إيكواسيون ولات معادلة من الدرجة الثانية. ساهل، إذا اش غنمشي نحسب دلتا، ولكن نقدر نقادها يعني نرتبها جوردون لي تيرم، تولي إيكغيك إيكال موان إكس كاري. أنا غنكتب هداك التعبير اللي فيه مربع اللي مرفوع أس 2 جوج إكس مربع، وغنعاود نكتب زائد 3 إكس زائد 1 تساوي 0. غنحسب دلتا هنا، غنلقى دلتا تيساوي بي أس 2 اللي هو 9، يعني 3 أس 2 9 موان 4 فوا 2 اللي هي أ فوا سي اللي هي 1، دونك سي 9 موان 8 هي 1. إذا غيمكن يكون عندي إكس 1 إيكال، يعني إكس إيكال، لاحظوا معايا في السيستم غنعاود نكتب الفوق إيكغيك يساوي ناقص إكس مربع، ولكن لتحت غيولي إكس إيكال موان بي موان غاسين دلتا سور 2 زا. يعني موان بي شنو هي بي؟ لأن هذا موجب قطعا، يعني غيكون عندنا حلين إكس واحد إكس جوج. إكس واحد اللي هو إكس الأول، الحل الأول هو ناقص بي ناقص جذر دلتا، ناقص بي يعني ناقص 3 ناقص جذر دلتا يعني ناقص جذر 1 على جوج أ، يعني جوج في جوج، أ هو جوج، هذا هو أ، و إكس كتساوي ناقص 3 زائد جذر 1 على جوج في جوج. Ça équivalent à quoi? Équivalent à dire que y égale moins x carré، x كيساوي، نحسبوا هاد التعبير هذا اما استعمال آلة حاسبة ولا مونطالمون ولا اللي بغيتي. موان 3 موان 1 هي موان 4، موان 4 سور 4 هي موان 1، و x égale موان 3 بلس 1 هي موان 2، موان 2 على 4 هي موان 1 دومي. إذا دابا ولا عندنا هاد السيستم هذا غادي نعوضو مرة الأولى بواحد على الفوق، إذا تولي عندي إيكغيك إيكال موان 1 أس 2، يعني عوضت هاد إكس اللي كاينة هنايا ناقص 1 في بلاصة إكس الفوق، و إكس كتساوي ناقص 1، و غنمشي نعوض الأخرى تولي إيكغيك كتساوي موان 1 دومي لو تو أو كاري، و إكس كتساوي موان 1 دومي. دونك إيكيفالون أ إيكغيك كتساوي هاد التعبير هو ناقص 1، يعني ناقص 1 أس 2 هو 1 مع ناقص 1، و إكس غتساوي ناقص 1، و إيكغيك غتساوي موان 1 سور 2 موان 1 دومي أو كاري، هي بآلة حاسبة تحسبوها تلقاوها موان 1 سور 4، دونك إكس هي موان 1 سور 2. إذا كتلاحظوا هنايا السيستم عنده جوج ديال الحلول، دونك إس الحل الأول هو لو كوبل موان 1، ديما تنبداو بإكس موان 1، والحل الثاني هو لو كوبل موان 1 demi موان 1 sur 4. Alors, les seuls points critiques اللي عندنا هنايا de f 100. Donc, إذا جاوبنا دابا، donc les seuls points critiques de f 100 moins 1 et moins 1 demi moins 1 sur 4. نشوفوا دابا لا كيسيون الثانية. لا كيسيون الثانية قالوا لينا كالكولي لي ديريفي بارسيال دوردر 2. هادوك لي ديريفي بارسيال دوردر 2 هما هادو اللي تتشوفوا هنايا. هادي الأولى ديريفي بارسيال الأولى دوردر 2، يعني بارابور ا إكس 0 أو كاري. هنا ديريفي بارسيال الثالثة يعني بارابور ا إكس 0 بي بارابور ا إيكغيك 0. هنا عاوتاني بارابور ا إيكغيك 0 بي بارابور ا إكس 0، والأخرى dérivé partiel d'ordre 2 par rapport à y0 au carré.
اذا غادي نبداو في الاولى. دونك عندنا حنا ديجا لا ديريفي بارسيال بارابور ا اكس. دونك لا ديريفي بارسيال بارابور ا اكس ديجا حاسبينها في لا كيسيون الاولى فاش بغينا نبحثوا على لي بوين كريتيك. لقيناها كتساوي نرجعوا شويه اللور. دونك لقيناها كتساوي 3x au carré plus 3y. 3x au carré 3x au carré plus 3y. ولقينا dérivé ديال f de x y par rapport à y. لقيناها كتساوي 3x moins 2y plus 1. 3x moins 2y plus 1. 3x moins 2y plus 1. D'abord, on va نحسبوا dérivée seconde par rapport à x. Donc, la dérivée seconde, et dans la dérivée seconde de f xy par rapport à x carré, يعني غادي نديريفيوها encore une fois par rapport à x. غتعطينا غنعتبروا هنا x هو المتغير عاوتاني و y ثابت، يعني عدد ثابت، نتعاملوا معاه بحال شي عدد. اذا 3x مربع ديريفي هي 6x. علاش؟ لان x مربع ديريفي هي 2x في 3 هي 6x. عاوتاني هنا غادي نمشيو نديرو ديريفي بارابور ديريفي يعني دوردر 2 بارابور x puis بارابور y. دونك هنا غادي نديريفيو هاد التعبير بارابور y. غنعتبرو y هو المتغير و x فيكسي. دونك غتعطينا 3 لان هاد العدد هذا ثابت 3x كاري ديريفي ديالو 0 و 3y ديريفي هي 3. عاوتاني لا ميم شوز هنا، لا ميم شوز بالنسبه لهنايا. غادي ناخد ديريفي سكوند دو f بارابور à y كاري اذا غنعتبر y هو المتغير و x ثابت. اذا بالنسبه ل 3x ديريفي هي 0، بالنسبه ل موان 2y غنعتبرها هي موان 2 صافي بلوس 1 سي 0. لا ميم شوز بالنسبه للديريفي سكوند دو f xy par rapport à x par rapport à y puis par rapport à x. اذا هنا المتغير غنعتبروه هو x و y هو ثابت. دونك المتغير هو x، اذا ديريفي هي 3. واضح؟ اذا هنايا جاوبنا دابا على لا كيسيون تاع لي سيان. دونك حددنا لي سيان. دونك لي سيان دو مانيير جينيرال غيكون هو هذا لي سيان دو f au point x0 y0 ولا au point xy بصفة عامة au point xy c'est le déterminant. غنديرو dérivée seconde par rapport à x carré يعني هي 6x. بعد منها كنديرو dérivée par rapport à x et puis par rapport à y يعني 3. هنا غنديرو moins 2 وهنا غنديرو 3. alors دابا غادي نجاوبو على السؤال الثاني.